مساء الفل واهلا بيكم في فيديو جديد بوصفة جديدة. طبعا مع دخول فصل الشتاء بيكون ادوار البرد كتيرة جدا او السعال. اوقات لا قدر الله بيكون مع دور البرد ارتفاع في درجة الحرارة او بيكون في صداع. النهاردة هقول لكم على وصفة سهلة وبسيطة جدا، ولكن بمجرد ما بنتناول الوصفة دي بنلاقي من اول يوم تحسن بصورة غير عادية. المكونات سهلة وبسيطة وغير مكلفة بالمرة، وموجودة ومتوفرة في كل بيت. أول مكون هنحتاجه وهو البصل. هنحتاج من 2 ل3 حبات من البصل، لو كبار هناخد 2، لو حجم متوسط هناخد 3 حبات من البصل. البصل هيكون له تأثير سحري لأن من الحاجات اللي بتقوي جهاز المناعة، بالتالي هتخلي دور البرد ده مش هياخد وقت معاكي، في خلال يومين 3 بالكتير قوي بيكون انتهى. كمان غني بالمغذيات الطبيعية وفيتامينات ومضادات أكسدة. كمان البصل بيكون له تأثير إيجابي جدا في الوقاية من الأنيميا، لأن الدراسات أكدت أن البصل بيساعد على تعزيز مستوى كرات الدم الحمراء بالجسم وبيزود إنتاجها، فبيقلل من معدل الإصابة بفقر الدم أو الأنيميا. يحتوي على كمية كبيرة من فيتامين سي. تاني مكون هنحتاجه وهو التوم، والتوم ده أقوى مضاد حيوي طبيعي 100% موجود على وجه الأرض. هنحتاج قد ايه من التوم؟ هنحتاج من 4 ل5 فصوص. التوم كمان بيحفز انتاج عصارات الجهاز الهضمي، بيساعد الجسم على امتصاص المعادن زي الحديد والمغنيسيوم بشكل بيكون كبير جدا. كمان بيكون مفيد ان هو برضو بيقوي وبيعزز جهاز المناعة بفعالية عالية. التوم له فوائد كتير جدا لا تعد ولا تحصى. تعالوا نشوف سريعا هنعمل الوصفة ازاي. هناخد البصل بعد ما بنكون قشرناه، بنقطعه زي ما احنا شايفين قدامنا كده، وبنقطع التوم وبنحطهم في اي وعاء، وبنضيف عليهم 4 أكواب من الماء. بنرفعهم على النار وبنضيف الملح حسب الطلب. بنضيف كمان الهيل او الحبهان، ده شكله بيكون كده. بنضيف مكون ده تأثيره يا بنات سحري بجميع المقاييس، وهو معلقة من الكركم. بضيف كمان 1 حبة من المسمار أو القرنفل، واحدة بس من المسمار أو القرنفل. آخر مكون هنضيفه حبة البركة أو الحبة السوداء، وبنسيبه على النار لغاية ما بيستوي. وبعدين بنستخدم الهاند بلندر أو ممكن نحطه في الخلاط، وبعدين ده بيكون شكله النهائي. قبل ما بنبدأ ان احنا نتناوله بنضيف عليه 4 معالق من زيت الزيتون الأصلي البكر، ويكون معصور على البارد. بنقلبه كويس جدا، وممكن نرش بقى عليه فلفل اسود زي ما انت عايزة، اي اضافات تانية. تناولوا الطبق ده وهتحسوا بفرق غير عادي من اول مرة تتناولوه. حبايبي ده كان فيديو النهاردة. لو عجبنا الفيديو لايك للفيديو، شير علشان نفيد غيرنا. اشوفكم ان شاء الله في فيديوهات كتير ووصفات اكتر. شكرا ليكم، في رعاية الله.